بكل آية قرأها درجة في أعلى عليين. آمين رب العالمين. اللهم كن حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفر ومن تبع الكافرين. اللهم آمنا وآمن المسلمين في أوطانهم، ورد كيد من يريد بنا كيدا، وامكر من يريد بنا مكرا، واجعل بأسهم بينهم وخلصنا منهم سالمين غانمين بمحمد وآله الطاهرين. اللهم انصر المجاهدين المقاتلين المدافعين عن الأوطان. اللهم بيض وجوههم في الدنيا والآخرة. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وثبت أقدامهم ويسر لهم. اللهم وكثرهم في عيون أعدائهم وقلل أعداءهم في عيونهم. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وأرجعهم إلينا سالمين غانمين منصورين بمحمد وآله الطاهرين، وإلى روضة النبي والأئمة الطاهرين وأمواتكم وأموات المسلمين والشهداء والعلماء والصالحين. رحم الله من يهدي ثواب الفاتحة مع الصلوات.